الشباب، يعطيكم العافية. اليوم طلعة جديدة يا شباب، شوفوا المكان روعة. طبعا منطقة جديدة، أول مرة بنروح عليها، فأتمنوا لنا التوفيق إن شاء الله اليوم، وإن شاء الله يكون أكشن زي المرة الماضية يا رب. يلا طب يلا قل لي، شوف الحركة هاي، شو يعني هاي؟ شو بتعمل هاي الحركة؟ لو حطيت اللورات جنب بعض كلهم ما بتشبكوا. okay حلو جميل. راح ابلش بهذا ال jig هذا، نشوف. شو هاي سلحفاة؟ شو هذا؟ مش عارف، بس في طلع فوق. سلحفاة. بس في ملان سلاحف ترى. هذا ال jig اللي هشتغل عليه هلا، زهري على فضي. شوف يا رب. مليان شباب. هاي اول صيد، بسم الله ما شاء الله. شاري يا سلام. هذا طبعا ال jig الذهبي، غيرت الزهري رجعت حطيت الذهبي. وين فايت؟ okay وليك يا زلمة اهدي. طيب طيب يلا روح، ان شاء الله نطلع اكبر هلا. تعالي لك ساعة بتنقوري وبفتح الكاميرا وبتهربي. شو هاي؟ هو هذا صاحبي المفضل، ولا يا كلب. الجيج والله 10 متر، 11 متر مو شو. هات لنشوف next. هاي اول صيد معرض مرتب يا شباب، ان شاء الله يا رب يطلع. اي تعال، كويسة هاي، كويسة ما شاء الله. اشد عليها شعري، شكلها شعري ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. هاي كويسة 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 كويسة، مو عاطلة. Not bad not bad not bad، الحمد لله. ايوه افتحي هيك، تعالي. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا هو بس عشان انا بخاف يوقع هذا توقع السمكة او اشي. بلشنا. اخ هاي كمان واحدة يا شباب فلتت يا الله. فلتت. هيا هيا ايوه. هاي مش كبر هديك. يا سلام. طلع طلع شو بتعمل؟ وانت فلعوصة ولك، اهدي. والله ماشي حالها، ليش فلعوصة؟ كويسة. ها على معيار. انت حتوقعي شكلك خلص. تعال. والله ما بعرف الشباب هاي شو، كويسة مش كويسة. شو رأيكم هلا؟ شو رأيكم؟ شو حتقدروا تعملوا لي هلا؟ بس انزل. ها ها في شي والله. هيها. هوهو. شكلها شعري. بحيرة صغيرة. يا بس ولك. روحي بالي اجرب اشوف casting فرضا. يلا يلا يا بسم الله بسم الله. هاي شكله شعري مرتب. بسم الله. تعال ما شاء الله. هاي شعري شعري اكيد شعري. اوهو يلا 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 يا رب. شو هذا؟ سلامي. قلنا شعري ما بعرف شو طلع لي. هاي sorry يا شباب، مسح الكاميرا. والله هاي هي كويسة يعني، ما فينا نحكي انها عاطلة، بس خلص انا نرجعها نجرب. شوفوا ما شاء الله. شوف. اخ هاي هاي هم الشباب. الشباب شوفوا الشباب تحت، شوفوا الاكشن اللي تحت. يا رب يا رب يا رب يا كريم. لكم الصيد يا شباب. شعري. جاي جاي جاي. والله ستر. كرسي. يلا يلا عالي. شو هذا كله صغير. طلع كيف عفرت يا زلمة. ولا كهدة. طيب في شكله قاعد شاري. بس بدنا اشي كويس كبير يعني، كله بلاعيطه هذا. سريع. هاي هاي منيحة. ايوه شو هاي صخرة. يا سلام والله راحت محل سبيل. والله كنت حاسس انها صخرة. واحدة كله شاري نفس الحجم. اسبوع يلا. يلا وليك طلع هذا غبي. هل عني يلا. ها يلا. هاي. شو هاي؟ شو عمل معه هذا؟ تعالوا لك. يا شباب كمان صيد، يعني منيحة، شكلها منيحة، شكلها منيحة. اوب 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 اوب، ما شاء الله. شفتوا البسار؟ تعال اطلع انت، نزلت بسرعة وارجع اضربها البستورة كمان. ليش تعفرت انا تعفرت. يلا روحي روحي، قلب بوجهك، اعطيني وقتي ال opportunities. يا رب. هذا الحبار اللي صدته. ايه طلع كيف نهشوه نهش. تعال، هذا صدته ما بعرف، ترى طار لحاله. التفوت انتيف. هذا تعليق هون. هاي هي. علينا. دكان كمان، شوك واحد. آخر محاولة، جرب، بسم الله. هاي، أي، أي، أي. ما شاء الله فلتت. أي، يلا خديها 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 خديها، أيوه بسم الله. صغيرة مش كبيرة حتكون، بس أكبر شوي، أكبر من اللي طلعوا قبل. خلص شكلها نفسها. أركز الدنيا يا بابا. اللي بوجهك. خلاص آخر محاولة. Another one. بركودة. This is a keeper, I think. This is a... well. ايوه. لا ولا keeper ولا اشي، هاي keeper اسامة؟ مش keeper هاي. خليها. شوف شوف الفم، ها؟ شو؟ مقلاي. والله. ايوه ايوه والله هي بدها تنط لحالها، راحت ما تفرم لي ايدي. باجي راحت ما تخم. يلعن حريشة عرس، خمعتني يا مان. اخ هاي لازم بس بالشبكة تتطلع، دير بالك. يلا يلا ارمي ارمي. لا نطلع من الجوع. انجرحت. طيب ما في سلامات اشي؟ ها هيها كمان هيها. ايوه شو شعري؟ اوه براكودا. شوف سامر، سامر. ما شاء الله. اوب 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 اوب. ملان تحت سامر، ملان. الله الله عليك يا الله عليك. موجودة عندي. هلا هلا هلا. سمك شرس شرس. الصورة الصورة. شوف الحركة دي. ها؟ الله أكبر. شو صار؟ لا أنا هيك. شو؟ ال gloves علق ب hook والبلوزة ب hook والسمك بتمه hook. الله أكبر، حظك نار. هذا jig فنان هذا. احلى حاجة نعمل ايه؟ شوف شلحنا ال glove. ال tiger شكله شو عمل هسه؟ شباب اول صيد برمي هيك ماشي. اقول لك اموره همورز هموري هموري. مليان جراجير هون يا اخي. هون اعتقد لقدام. خلينا نمشي او هيك او هيك، بس خلينا اوقف هون اسحب هذا ال trolling بدل ما يصير في مسكرة. شوف كيف الوضع شوي لقدامي مش لهون، بس يلا شوف. ها على السريع هون. همور كله همور هون، همور همور همور. okay طلعت من هون، يلا نطلع. ليش هيك؟ نغير اللون، نجرب لون تاني. يلا يلا. شوف هذا الأمور. شو بكرههم هدول اللي بيعرفوا يفوتوا يا زلمة. نجرب، بسم الله. ها؟ على السريع موصل كويسة فيها يا ابوك التويف. بعدين معك انت، بعدين معك، اذيتنا يا اخي. شكله هون في مدرسة همور هون. ما شاء الله قوية. اوه بسم الله. يا سلام. بسم الله ما شاء الله. على ال tiger. عندك tiger؟ عندي يمكن. نزل tiger. بسم الله يا رب. هاي اللي فلتت مني انا. ايوه. يلا ها، بسم الله. قربت؟ قربت قربت. قرب. الله معه. قرب. ايوه. قربت عندي كمان. يلا يا رب. بس فلتت. لا. دير بالك. ها. يا سلام. شو بشر؟ شو انت قول لي شو؟ هيها هيها. براكودا man، دير بالك. لاحقين بعض ما شاء الله. خن وال وال خن عملاق. هذا خن براكودا هاي. لا خن لاحقة كان ما شاء الله. اهدى يا ولد، اهدى. يا سلام. تعالي تعالي صديقي البراكودا. ايوه ولك فوت. ايوه بدوش يفوت يا زلمة، مش قد الهاي. قاصين لي شو؟ ال assist. سلام. منيح بس ما راح ال jig. على ثلاثة انا هاي ماسكة. سلام، هاي اول صيد. الله. سامر ملان سمك تحت. يلا يلا بسرعة. يلا نطلع هاي بس. بسم الله ما شاء الله. شوي شوي، اهدي اهدي. ايوه ايوه كويس. نالها عملاقة كبيرة. سلام. اوعى تعضيني او تنطي. ما شاء الله ما شاء الله. ابا. وهو. اسامة في شي نط هون والله. ملان سمك تحت. ها يلا بسم الله. بسم الله. ولك اخ ولك اسامة. بسم الله يا رب. ابنه كمان براكودا. ايوه شايف. يا اخي يا اخي حلوا عني صغار انتو. طيبي براكودا ما بدي اياكم. شو مالك شو مالك عم تعفرت؟ استنى اهدى اهدى اهدى. I know I know I know I know relax. والله وضعه خطر هذا، هذا هذا خطر. يلا روح روح روح. كيف نتشها نتش. حسيته. شوف اسامة عم بنط السمك هون. زحنا احنا شكله.